يوم لا ينفع مالا ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. احنا هناخد ايه معانا؟ اللي جاب الحاجه دي مين؟ ربنا، واسمتها ونصيبها هو اللي بيبعته. كل لقمه مكتوبه للي هياكلها. الفلوس دي اخر حاجه، ولا نعمل لها حساب. اهم حاجه الصحه والستر والزوجه الصالحه والذريه الصالحه وحب الناس. من حبه ربه حبب في ايه؟ خلقه. الطبق بكام والوجبه بكام عشان الناس اللي هتشوفنا وعايزه تيجي تاكل والله معانا؟ بص، اللي معاه ياكل، اللي معهوش ياكل. مفيش حاجه اسمها بكام. مفيش حاجه هنا اسمها بكام. على قد بص ما ربنا مديله بياكل. هنشرط على ايه؟ احنا جايبين حاجه من عندنا؟ احنا لما اتولدنا نزل معانا حاجه واحنا ماشيين هناخد حاجه؟ مش هناخد حاجه. واحنا اتولدنا عريانين ورايحين عريانين، اللي نفسه في لقمه ياكلها. ده بتاع ربنا، ربنا اللي بعت الحاجه ديت مش احنا. انت نفسك في ايه يا عم فارس؟ والله نطلع منها زي ما خلقنا مستورين. بدعيه وانا بصلي، اقسم بالله بدعيه وانا بصلي زي ما خلقني مستور ياخدني وانا مستور، ولا ليا ولا عليا ولا عايز من الدنيا حاجه. وطالبها اقسم بالله من وانا عندي 16 سنه.